من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الله. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، يا إن الله مع الصابرين. ولا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم وصدق رسوله